الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، صلى الله وسلم وبارك على خير خلقه وصفوة أنبيائه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تعالى بمنه وكرمه وفضله وإحسانه أن كما جمعني وإياكم في هذا المجلس من مجالس العلم والإيمان أن يجمعنا جميعا إخوانا على سرر متقابلين في جنات النعيم. وبادئ ذي بدء، فإني أشكر الله تعالى وأشكر الإخوة القائمين على جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، وكذلك فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، ممثلة في إدارة الدعوة، على حرصهم على إقامة مثل هذه المجالس العلمية التي نحسب أنها مجالس تغشاها الرحمة وتحفها الملائكة وتنزل عليها السكينة، ويذكر الله تعالى أهلها في من عنده. ونرجو الله تعالى أن ننصرف من مثل هذا المجلس وقد قيل لنا: انصرفوا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وحقيقة أن الحديث في مجالس العلم عن العلم حديث ذو شجون، ولذلك سوف أبين لكم كيف سنسير في هذه المجالس مع هذه الدورة التي قررت أن تكون على يومين، في كل يوم منها مجلسين. سنقسم هذا الموضوع إلى 4 أقسام. سنتناول قسمين في هذا اليوم. القسم الأول سيكون حديث عن فضل العلم، والقسم الثاني والذي سيكون بعد صلاة العشاء سيكون الحديث فيه عن همة السلف في طلب العلم. وفي الموعد الآخر في يوم الأربعاء إن شاء الله سيكون المجلس الأول عن آداب طلب العلم، والمجلس الثاني عن منهجية طلب العلم. وحقيقة أن الحديث عن موضوع العلم بجميع جوانبه لا تكفيه حتى هذه الدورة، ولكني رأيت أن هذه العناصر ال4 هامة جدا لطالب العلم، خاصة في هذا الزمن الذي أصبحنا نلحظ فيه عزوفا عن الإقبال على العلم الشرعي والعلوم بشكل عام. ولذلك لعل فيما سنسمعه هذه الليلة تنشيط للذاكرة وإعادة الهمم إلى هذه الأنفس التي خلت منها مع هذه الحياة المتغيرة والتي نتقلب فيها ليلا ونهارا في سرعة عجيبة ومتغيرات غريبة. قبل أن أبدأ في الحديث عن فضائل العلم لا بد أن نعرف أولا العلم، وأنا لن أدخل في تفاصيل كثيرة في الجزئيات، لكني سأقتصر على الأمور الهامة التي تحتاجها كطالب علم تريد أن تشق طريقك في الطلب. العلم يعرفه العلماء تعريفا جامعا مانعا أنه إدراك الشيء على حقيقته. هذا هو العلم. والإدراك للشيء نوعان: إدراك لذاته وإدراك للحكم عليه. فإذا أدركت ذات الشيء أو أدركت الحكم عليه فقد أصبت العلم. العلماء يقسمون العلم إلى قسمين: علم نظري وعلم عملي. فالعلم النظري مرتبط بالموجودات في العالم، والتي إذا علمت بوجودها فقد بلغت العلم. فأنت تعلم أن في هذا الكون بشر، وأن في هذا الكون حيوانات، وأن في هذا الكون فضاء. كونك علمت بذلك فهذا علم بذات الشيء، وهو علم نظري يكفيك. لكن هناك علم آخر وهو العلم العملي، وهذا العلم العملي لا يتم العلم به إلا بالعمل.
مثل العلم بالعبادات. لا يكفي أن تعرف إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأنت لا تصلي أو لا تقيم الصلاة ولا تؤتي الزكاة ولا تصوم رمضان. ولذلك العلماء فرقوا بين العلم النظري والعلم العملي بهذا التفريق. إذا كان مجرد العلم بالشيء يكفي دون العمل فهذا علم نظري. إذا كان العلم بالشيء لا يتم إلا بالعمل فهذا علم عملي. والإسلام اهتم بطلب العلم بنوعيه، والسبب في ذلك أننا لا نستطيع أن نعرف التكاليف الشرعية إلا بالعلم. ولهذا الله عز وجل قال في القرآن: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. أنت لا تستطيع أن تكون موحدا دون أن تعلم حقيقة لا إله إلا الله. والله جل وعلا حثنا في القرآن على سؤال أهل الذكر، وأهل الذكر هم أهل العلم. قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وهنا فائدة خارج النص كما يقولون، أن كلمة الذكر عندما تأتي في القرآن فليس لها معنى واحدا، فقد تأتي ويراد بها أهل العلم، وقد تأتي ويراد بها السنة، وقد تأتي ويراد بها القرآن. فعندما يقول الله جل وعلا: وقرآنا، وعندما يقول الله جل وعلا في سورة النحل أو في سورة الحجر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ما معنى الذكر يا شيخ هنا في هذه الآية؟ ما أسمعك. القرآن. الذكر في هذه الآية معناه القرآن. والله جل وعلا في هذه الآية التي قال فيها: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، أصبح الذكر هنا بمعنى العلماء أهل العلم. إذن خرجنا إلى معنى جديد. وأيضا الله جل وعلا قال في القرآن: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. ما المراد بالذكر هنا؟ غير صحيح. هذا المفهوم العام الظاهر أن كل من يقرأ يتوهم أنه هذا المعنى، لكن الحقيقة ليس المراد هنا القرآن، المراد هنا السنة، لأن السنة جاءت مبينة وشارحة للقرآن، والنبي عليه الصلاة والسلام مأمور أن يبين القرآن للناس في عدة آيات. إذن كيف سيبين للناس؟ سوف يبين لأن الله تعالى أمره بالبيان. وأنزلنا إليك الذكر يعني القرآن، وأنزلنا إليك القرآن لتبين للناس ما نزل إليهم، أو أنزلنا إليك السنة يعني علمناك السنة لأنها وحي السنة لتبين للناس ما نزل إليهم. ما الذي نزل إليهم؟ هو القرآن الكريم. إذن الذكر لا يأتي دائما بمعنى واحد. أيضا النبي عليه الصلاة والسلام يقول: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وهذا يؤكد لنا أن العلم ليس من نافل العمل. أنت لا تستطيع أن تقوم بالفرائض إلا أن تتعلم، وهذا يعني أنك أنت مطالب أن تتعلم ما افترضه الله تعالى عليك وجوبا، وتتعلم ما لم يفترضه الله تعالى عليك نفلا. ولهذا لما سئل الفضيل بن عياض عن هذا الحديث طلب العلم فريضة، والحديث رواه ابن عبد البر عن أنس رضي الله عنه، قال: كل عمل كان عليك فرضا فطلب علمه فرض، وما لم يكن العمل به عليك فرضا فليس طلب علمه عليك بواجب. هذه مسألة مهمة ولطيفة، ونحتاج أحيانا أن نستشعر هذا المعنى، خاصة عندما نرى تأخر أبناءنا وطلابنا في حرصهم على تعلم العلم الشرعي سواء في المدارس النظامية أو في المساجد وغيرها. وهذه مسألة مهمة، يجب على كل مسلم أن يعي أن فريضة تعلم العلم
فريضة عليه في كل أمر فرضه الله لا يستطيع أن يقوم به إلا أن يتعلم. أما الباقي فإذا قام به البعض سقط عن الباقي. ما حقيقة العلم؟ سؤال مهم جدا. ما حقيقة العلم؟ كلمة العلم عندما تطلق تنصرف إلى العلم الشرعي. كلمة العلم عندما تطلق تنصرف إلى العلم الشرعي. وعندما نتكلم عن العلم الشرعي فنحن نتكلم عن العلم الذي يتعلق بمعرفة الله عز وجل ومعرفة رسوله صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. هذا هو العلم الشرعي. إذن هو العلم بالله والعلم برسوله صلى الله عليه وسلم والعلم بدين الإسلام بالأدلة. هذا العلم الشرعي. يقول ابن حجر رحمه الله: والمراد بالعلم العلم الشرعي الذي يفيد معرفة ما يجب على المكلف في أمر دينه وعباداته ومعاملاته، والعلم بالله وصفاته وما يجب له من القيام بأمره وتنزيهه عن النقائص، ومدار ذلك على التفسير والحديث والفقه. هذا كلام ابن حجر عليه رحمة الله فتح الباري. هذا ليس معناه أننا لسنا مطالبون بأن نتعلم العلوم الأخرى أبدا، ولكن نحن نذكر هذا لأنه يرتبط بالفرائض التي تجب علينا وسنحاسب عليها عند الله. لكن هناك علوم أخرى يجب على المسلمين أن يتعلموها، وهذه العلوم إذا ما تعلمناها سنقع في الإثم إذا تركناها جميعا. أما إذا قامت بها طائفة سقط فيها الحرج عن البقية. ولذلك وجوبا لا بد أن يخرج من الأمة أناس يتعلمون الطب ويتعلمون الهندسة ويتعلمون الفلك وينفعون الناس بهذا العلم، لأن هذا العلم أصبح الآن متطلب خاصة في هذه العصور المتأخرة، وهذه مسألة مهمة يجب العناية بها. حتى نستشعر أن هذه المسألة، مسألة العناية بالعلم، كانت حاضرة عند العلماء بشكل واضح. أنا أنصحكم بأنكم تقتنون كتاب طريق الهجرتين لابن القيم رحمه الله، وأنا سأحاول أن أذكر لكم عدة كتب من الكتب التي ليس فيها إشكالات عندما يقتنيها الشخص حتى يستفيد منها. وأنا نقلت لكم من كلام ابن القيم في طريق الهجرتين عدة نقولات ستأتينا تباعا، مهم حقيقة أن نقف معها في هذا الباب. يقول ابن القيم: إن الإنسان لا يمكن أن يحقق العبودية في الدنيا على الوجه الذي يرضيه سبحانه إلا بالقوة العلمية والقوة العملية. كلام نفيس. لا يمكن أن تحقق العبودية التي يريدها الله إلا بالقوة العلمية والقوة العملية. لو سألنا سؤالا: أنت شيخ، لا اللي وراك، أركان العبادة ما هي؟ مش هي الأركان؟ الإخلاص والمتابعة. لا، هذه شروط صحة العمل: المحبة والخوف والرجاء. هذه أركان العبادة. لا توجد عبادة بدون هذه الأركان الثلاثة. هذه الأركان الثلاثة إذا نحن لم نتعلمها كما يريده الله سيقع عندنا إشكال. ما هو الإشكال؟ كيف نقيم الخوف، وكيف نقيم الرجاء، وكيف نقيم المحبة. ابن القيم تكلم عنها في مدارج السالكين في منازل مستقلة، لكن أنا أريد فقط أن أنبه على مسألة لطيفة. شيخ الإسلام له كتاب اسمه كتاب العبودية، هذا لازم تقتنونه وتقرؤونه، مهم هذا الكتاب، كتاب مختصر. ذكر شيخ الإسلام في هذا الكتاب أن العبودية الحقة لا بد أن يجتمع فيها أمران: كمال الذل لله مع كمال المحبة. كيف تجتمع في الإنسان كمال الذل مع كمال المحبة؟ في حياة البشر لو طلبنا من مخلوق أن يسجد لمخلوق وأجبرناه على ذلك سوف يسجد، ولكنه لن يسجد طواعية، سيسجد إكراها. هذا الإكراه ليس فيه محبة،
وليس فيه إلا خوف وذل. لكن هذا العبد يأتي كل يوم ويسجد لله في كل فريضة عدة سجدات غير النافلة. وماذا أيضا؟ يضع جبينه في موطئ الأقدام ذلا وخوفا وقلبه يمتلئ محبة لله. هذا ليس للبشر، هذا فقط لله جل وعلا. هذا لا يمكن أن نستوعبه إذا ما كان عندنا وعي وفهم علمي ننزل عليه هذه الأصول اللي يضعها العلماء في الواقع العملي بهذا المعنى. ولذلك إذا سجدت بين يدي الله يجب أن تشعر أن قلبك يمتلئ بمحبة الله جل وعلا. ترى يا إخوان، هذا السجود ليس أي عبادة، هذه عبادة عظيمة جدا. ربيعة بن كعب الأسلمي يقول: كنت أخدم النبي عليه الصلاة والسلام في النهار، فإذا جاء الليل آتي وأبيت على عتبة باب بيته، أقول: لعل النبي صلى الله عليه وسلم أن تعرض له حاجة فأقضيها له. قال: فخرج النبي عليه الصلاة والسلام يوما وقد أخذتني عيناي، نام على عتبة الباب، فقال: يا ربيعة، فنهض ربيعة قال: اسألني. فقام ربيعة يتأمل ماذا يسأل، فقال: يا رسول الله أمهلني. قال: أجل يا ربيعة. مضى ربيعة وأخذ يفكر، ثم لقي النبي عليه الصلاة والسلام فابتدأها النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ها يا ربيعة اسألني. فقال: يا رسول الله أسألك أن تشفع لي عند الله فيعتقني من النار ويدخلني الجنة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: مه يا ربيعة، من دلك على هذا؟ قال: يا رسول الله لا أحد، ولكني نظرت في أمر الدنيا فرأيتها ظل زائل، ونظرت في أمر الآخرة فرأيتها نعيم باق، فآثرت نعيم الآخرة على متاع الدنيا. فسكت النبي عليه الصلاة والسلام قليلا ثم قال: إذن يا ربيعة أعني على نفسك بكثرة السجود. تريد الشفاعة لك بأن تعتق من النار، لابد من أن يمرغ هذا الجبين بين يدي الله جل وعلا. هذا مفهوم العبادة الحقة اللي نحن نريده أن يكون واقعا في حياتنا، وليس مجرد مصطلحات نذكرها ثم لا نحسن كيف نطبقها في الواقع العملي. الإمام أحمد رحمه الله يقول: العلم لا يعدله شيء لمن صحت نيته. العلم لا يعدله شيء لمن صحت نيته. وكان يقول لولده عبد الله: يا بني انوي الخير فإنك لا تزال بخير ما نويت الخير. والحديث عن النية وعن الإخلاص حديث طويل، لكن أنا سأحيلكم وأتمنى أنكم تقرأوا هذا الكلام اللي سأقوله. كتاب لابن القيم اسمه تزكية النفوس، لابد هذا الكتاب أن تقرأوه بعناية، لأن هذا يعيد ترتيب أعمال القلوب في نفس الإنسان مرة أخرى. ابن تيمية رحمه الله له كتاب نفيس اسمه التحفة العراقية في الأعمال القلبية. أول عمل تكلم عنه الإخلاص وأطال، وكلام مهم. في موسوعة اسمها نظرة النعيم أشرف عليها الشيخ صالح بن حميد وآخرون، ذكروا فيها 161 عمل من أعمال القلوب والجوارح. أول عمل منها تكلموا عن الإخلاص، عرفوه، ثم ذكروا الأحاديث اللي جاءت فيه، ثم ذكروا أقوال الصحابة، ثم أقوال التابعين والآيات أيضا، ويستدلون عليها أحيانا ببعض الأشعار. هذا الكلام مهم أن تقرأ. لماذا تقرأ؟ لأنك أنت بحاجة أن تراجع هذه النية لأنها متقلبة. والسلف رحمهم الله اعتنوا بهذا الجانب. إذا تريد أن تنتفع بالعلم يجب أن تصحح النية. هذه فقط مقدمة أردت أن أجعلها بين يدي الحديث عن فضل العلم، وخلوني أنتقل بكم الآن إلى فضل العلم. وقبل أن أتكلم عن فضل العلم، ما سأذكره لكم من نصوص سواء في القرآن أو في السنة، ومن نقولات من كلام العلماء على هذه النصوص، ولا يوجد نص في الغالب إلا سأذكر لكم عليه نقلا من كتب أهل العلم
لا يأتي أحد ويظن لأنني أقول هذا الكلام أنني قد اتصفت به، فأنا لم أتصف بشيء من ذلك، ولكنني فقط تمثلت قول القائل: إذا لم يعظ الناس من هو مذنب فمن يعظ العاصين بعد محمد صلى الله عليه وسلم. فدائما عندما تسمع مني قولا فاسمعه على أنه قول لم يتلبس به صاحبه. أولا سنبدأ بالفضائل التي جاءت للعلم في القرآن، وسنكتفي ب8 فضائل، وإلا في الفضائل في القرآن كثيرة وبعضها مستنبط، لكني أنا حرصت أن آتي لكم بالفضائل الظاهرة. أولا الله تعالى رفع مقام العلماء وجعلهم عدولا. كيف جعلهم عدولا؟ بأن أشهدهم مع الملائكة على إفراده بالعبادة. هذه أول فضيلة للعلماء ولأهل العلم. ولذلك أنت يا طالب العلم يجب أن تستشعر أنك عندما تسلك هذا الطريق فأنت تتصف بالعدالة. لماذا بالعدالة؟ لأن الله لن يشهد على توحيده مع ملائكته قوما ليسوا بعدول. يقول الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يقول الإمام القرطبي رحمه الله: في هذه الآية دليل على فضل العلم وشرف العلماء وفضلهم، فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء لقرنهم الله باسمه واسم ملائكته كما قرن اسم العلماء. الله قال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم، فأتى بالواو الدالة على العطف وقرنها بتوحيده. لو لم يكن هؤلاء العلماء عدولا ما قرنهم الله تعالى بشهادة الملائكة في توحيده. وهذا يعني أن طالب العلم يجب أن يحفظ شرف هذا العلم ولا ينزل بنفسه إلى المنازل التي لا تليق بأهل العلم. الفضيلة الثانية: الله جل وعلا رفع منزلة العلماء العاملين في الدنيا والآخرة، وهذا يدل على فضل العلم. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يقول ابن حجر رحمه الله: ورفعتها تشتمل الرفعة المعنوية في الدنيا بعلو المنزلة وحسن الصيت، والحسية في الآخرة بعلو المنزلة في الجنة. إذن عندما نتكلم عن الدرجات يجب أن لا ننظر إلى الدرجات الدنيوية. الدرجات الحسية هي الدرجات الأخروية، أما الدرجات المعنوية فهو الذكر والمنزلة الحسنة والرفعة عند الناس. ولهذا دائما تجدون الناس في كل زمان ومكان طالب العلم الصادق له توقير. ما الذي جعل له هذا التوقير؟ ليس ذاته، وإنما العلم الذي حمله. ولهذا يجب أن نستشعر جميعا أن حمل هذا العلم ليس أمرا هينا. يقول السعدي رحمه الله: وفي هذه الآية فضيلة العلم وأن زينته وثمرته التأدب بآدابه والعمل بمقتضاه. إذن إذا أردت أن تكون ممن ترفع درجاته عند الله يوم القيامة، والنبي عليه الصلاة والسلام قد أخبرنا أن الجنة 100 درجة، ما بين كل درجة ودرجة كما ما بين السماء والأرض. ونحن نعرف أيضا أن النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أن في الجنة أصحاب الغرف. من هم هؤلاء أصحاب الغرف؟ يقول عليه الصلاة والسلام: إن أهل الجنة في الجنة ليتراءون أصحاب الغرف كما تتراءون الكوكب الدري الغابر في الأفق. كوكب غابر في الأفق، أهل الجنة يرون أناس في منزلة مثل هذه المنزلة. طيب ما هو السبب؟ قال: لتفاضل ما يكون معهم من إيمان،
فكيف إذا جمع هذا الإنسان إلى الإيمان العلم، فأي درجة سيكون؟ إذن المسألة عظيمة، يجب أن لا يغفل طالب العلم عن أن يحرص أن يكون من أهل مثل هذه المنازل. الفضيلة الثالثة أن الله تعالى وصف العلماء بالخشية. قال الله جل وعلا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. معنى الآية أن أشد الناس خشية لله هم العلماء. الخشية والخوف متقاربة، ومهما حاولنا أن نفرق بينهما لا نستطيع. والعبد إذا عظمت خشية الله تعالى في قلبه فاعلم أن قلبه قد تمكن من العلم. يقول ابن كثير رحمه الله: إنما يخشاه حق خشيته العلماء العارفون به. إنما يخشاه حق خشيته العلماء العارفون به. وهنا نتساءل: هل نحن فعلا نحقق الخشية لله تعالى حق الخشية، أم أن هذا الأمر يحتاج منا إلى مراجعة؟ الفضيلة الرابعة أن الله تعالى وصف العلماء الراسخين بالإيمان في كتابه. قال تعالى: والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الله عز وجل قد شهد للراسخين بالعلم وأقر لهم أنهم يؤمنون بما جاء من عند الله، وهذه منزلة رفيعة لأهل العلم. يقول الإمام الطبري رحمه الله: يعني بالراسخين في العلم العلماء الذين قد أتقنوا علمهم ووعوه فحفظوه حفظا لا يدخلهم في معرفتهم وعلمهم بما علموه شك ولا لبس. مرة أخرى يقول الإمام الطبري: الراسخين في العلم العلماء الذين قد أتقنوا علمهم ووعوه فحفظوه حفظا لا يدخلهم في معرفتهم وعلمهم بما علموه شك ولا لبس. لماذا يقول الإمام الطبري هذه العبارة بالذات، لا يدخلهم شك ولا لبس؟ لأن الله جل وعلا في القرآن أخبرنا عن أناس يفتح الله عليهم في العلم ولكنهم يضلون. الله جل وعلا يقول: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على ماذا؟ على علم. وكم من أناس فتح عليهم في العلم ومع ذلك ما اهتدوا بهذا العلم، وأولهم إبليس. إبليس ترى أعلم أهل الأرض، بل هناك أمور نحن نقوم بأدائها تعلمناها من إبليس. مثل ماذا يا شيخ؟ ما أسمعك. ما الأمور التي تعلمناها من إبليس عليه من الله ما يستحق؟ إيش العمل اللي تعمله؟ أعطيني عمل معين. تعلمتها من إبليس الصلاة؟ ما سجد. لا، في أعمال تعلمناها من إبليس احنا نطبقها. ها الشيخ تعرفونها كلكم، لكن المشكلة أن إذا سئل الإنسان ضاعت الإجابة. وهكذا العلم إذا كثر على الإنسان ينسي بعضه بعضا. طيب تفضل يا شيخ. لا، أنا أتكلم عن عبادة تعلمناها من إبليس، هذه ليست عبادة. التفريق بين المرء وزوجه هذه ليست عبادة. الكبر تعلمناها من إبليس، هذه عبادة؟ هذه معصية. لا، أنا أتكلم عن عبادة، في عبادة نعملها علمها لنا إبليس. عندما نام أبو هريرة واستيقظ على رجل يحثو من بيته من طعامه ثم أمسك به بعد ذلك، ماذا قال له؟ تفضل شيخ. آية الكرسي، علم آية الكرسي. قال: ألا أدلك على كلام إذا قلته لا يمسك شيطان ولا يزال عليك من الله حافظ؟ ثم علم آية الكرسي وذهب أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. وش قال النبي عليه الصلاة والسلام؟ صدقك وهو كذوب. وهذا يعني أننا نحن نقبل الحق حتى لو كان من كافر، لكن مع ذلك هو ما انتفع بهذا العلم، ولهذا هو طلب الإمهال، والإمهال هذا لن ينفع في شيء، هو في الأخير سوف يعذب. لكن المؤمن العاقل يعلم
أنه عندما يتعلم العلم لا يتعلمه من أجل الشك، ولا يتعلمه من أجل الشبهات، ولا يتعلمه من أجل أن يصبح لديه لبس في النصوص الشرعية، وإنما يتعلمه من أجل أن يزداد يقينا أنه كلما تعلم كلما ازداد رفعة ومنزلة عند الله. ولهذا ما نراه في هذا الزمن من كثرة الناس اللي تظهر عندهم الشبهات والشكوك واللبس، السبب شيء واحد، أن هذا العلم الذي تعلمه لم يتعلمه من أجل أن يصيب اليقين، عنده إشكال، ولهذا دخلت عليه هذه الوساوس. هو يحتاج الآن إلى أن يصحح مقاصده. ترى ما كل أمر في العبادة نتعبد الله عز وجل بها ونحن نعلم العلة في ذلك. في عبادة نحن الآن نصلي المغرب 3 ركعات والعشاء 4 ركعات والفجر 2 ركعات. لماذا نصلي 2 ركعات الفجر؟ من يجيب؟ ما في جواب، لأن الله تعبدنا بذلك. ولهذا لو أراد الإنسان بعقله أن يفسر كل حكم ويبحث له عن علة ما يستطيع. ولهذا العلماء وضعوا لنا قاعدة، وهي قاعدة آمنا بما أنزل الله واتبعنا الرسول. شيء ما تستطيع أن تستوعب بعقلك يكفي أن تؤمن به. لماذا؟ لأن الله أخبر به، والنبي عليه الصلاة والسلام أخبر به، والقرآن والسنة لا ينطقان إلا من وحي، والوحي ليس إلا حق. لا يستطيع العقل دائما أن يستدرك ويستوعب كل هذه التفاصيل، فنلجأ إلى الإيمان، وهذا ما عرف به العلماء. ولهذا الله قال: والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا سواء أدركناه أو ما أدركناه. الأمر الخامس من الفضائل اللي جاءت في القرآن أن الله سبحانه قدم العلم على الإيمان، لأن الإيمان الصحيح لا يكون إلا بالعلم الصحيح. قال الله جل وعلا: وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. يقول طاهر بن عاشور في تفسير التحرير والتنوير: وعطف الإيمان على العلم للاهتمام به، لأن العلم بدون إيمان لا يرشد إلى العقائد التي بها الفوز في الحياة الآخرة. إذن العطف هنا لما قال الله: وقال الذين أوتوا العلم والإيمان، فأتى بالعلم ثم أتى بالإيمان، قدم العلم هنا لأنه لا سبيل إلى الإيمان الصحيح إلا بالعلم الصحيح، وهو السبب في الفوز والنجاة في الآخرة. ولهذا كل ما استشعر إنسان منزلة أهل العلم وهو يقرأ مثل هذه النصوص كلما ازداد حرصه على الطلب. أيضا من الفضائل التي جاءت في القرآن أن الله تعالى لم يأمر النبي عليه الصلاة والسلام في القرآن بالاستزادة من شيء إلا من العلم. وكون النبي عليه الصلاة والسلام لا يؤمر إلا بالاستزادة من العلم هذا يعني أن العلم له شأن آخر. قال الله تعالى: وقل رب زدني علما. كلمة قل إذا جاءت في القرآن ماذا يقصد بها؟ خطاب للنبي عليه الصلاة والسلام وخطاب لمن يأتي بعده. قال وقل، والله عز وجل كان يستطيع أن يقول في القرآن رب زدني علما، ولكنه أمره بهذه اللفظة حتى يؤكد على ضرورة أن تكون الاستزادة بالعمل والاستزادة بالقول. يقول الإمام القرطبي رحمه الله: فلو كان شيء أشرف من العلم لأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يسأله المزيد منه كما أمره أن يستزيده من العلم. إذن الاستزادة من العلم أمر يجب أن يحرص عليه طالب العلم، ولا يعني الاستزادة من العلم الاستكثار بما لا ينفع، وإنما المقصود أن تستزيد بما يزيدك إيمانا وقربا من ربك. الأمر السابع من الفضائل أيضا التي جاءت في القرآن للعلم أن الله تعالى رفع العالم على الجاهل، بل هذا حتى في البهائم، وسأبين بعد قليل. يقول الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. يقول بعض العلماء
أن الكلب المعلم يفضل على الكلب الجاهل، وكلاهما كلب، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قد أباح لنا، والقرآن كذلك، أن نأكل صيد الكلب المعلم، وأن نقتنيه ونبيعه ونربيه. فقال تعالى: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم. الكلب نعرف أنه نجس، وإذا ولغ الكلب في الإناء كيف نطهر هذا الإناء؟ أنت الشيخ تفضل. 7 مرات، إحداهن بالتراب. وعلل العلماء ذلك وقالوا أن هناك نوع من الأذى يخرج من فم الكلب لا يزول إلا بالتراب. ومع ذلك عندما يكون الكلب معلم فإننا نأكل من صيده. طيب ما الذي أزال عنه كل هذه الأحكام؟ شيء واحد، أنه كلب إيش؟ معلم. فكيف الإنسان عندما يفتح الله عليه في باب العلم؟ بلا شك أنه سيكون أفضل من هذا الجاهل الذي لا يتعلم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: من اقتنى كلبا ليس كلب صيد ولا رعي ولا حراسة نقص من أجره كل يوم قيراط. ما هو القيراط؟ تفضل. مثل جبل أحد. جبل أحد قطره 9 كيلو، إن كان فيكم أحد يعرف جبل أحد، قطره 9 كيلو. ومع ذلك فتربية الكلب بدون هذه الغاية تنقص من الأجر قيراط، وبمجرد أنك تعلمه يبقى هذا الأجر كما هو، بالعكس تأكل مما أمسك عليك ولا إشكال في ذلك. لماذا؟ لأنه تعلم. الأمر الثامن والأخير من فضائل العلم في القرآن أن العلم من أشرف النعم وأفضلها على الإطلاق، بدليل أن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كانوا يذكرون هذه النعمة. قال الله تعالى: ولقد آتينا داود وسليمان علما. هم أصلا أنبياء، يعني من باب أولى أن عندهم إيش؟ علم. ومع ذلك الله ينص على أنهم قد أوتوا العلم. فإذا كان الأنبياء يذكر لهم الفضيلة في ذكر العلم فغيرهم من باب أولى. يقول الزمخشري، وأنا أعرف أنه سيأتيني بعد أن أنتهي من هذا اللقاء واحد يقول: لماذا نقلت عن الزمخشري؟ وأنا أقول: أنا أعلم أن الزمخشري معتزل العقيدة، ولكن له كتاب في التفسير وهو كتاب الكشاف. هذا الكتاب أنا لا أنصح أي طالب علم مبتدئ أن يذهب ويقرأه حتى ما يحصل عنده لبس في العقيدة، لأن الزمخشري يدس الاعتزال في كتابه دسا. وكان يقول ابن المنير: تتبعت الزمخشري في تفسيره واستخرجت اعتزاله بالمناقيش. يتكلم عن أهل السنة بأنهم مثبتة، يأتي بأشياء كثيرة، طوام كبيرة، ولكن هنا في هذه الآية قال كلام نفيس. إيش قال الزمخشري؟ قال: في هذه الآية دليل على شرف العلم وأناقة محله وتقدم حملته وأهله، وأن نعمة العلم من أجل النعم وأجل القسم، وأن من أوتيه فقد أوتي فضلا على كثير من عباد الله. هذا يقولها الزمخشري في تفسيره. طبعا الزمخشري هذا عشان تعرفون ليش حنتكلم عن الزمخشري بهالطريقة، هذا الزمخشري عالم ليس رجلا عاديا. الزمخشري هذا كان يلقب نفسه بجار الله. ليش يلقب نفسه بهذا اللقب؟ لأنه كان ساكن في مكة بجوار الكعبة، فكان يسمي نفسه يلقب نفسه بجار الله. هذا الزمخشري كان عنده عصفور، وكان يوم من الأيام يلاعب هذا العصفور ثم قطع رجل العصفور، فدعت عليه أمه فقالت: قطع الله رجلك كما قطعت رجل هذا العصفور، فقطعت رجله، فكان برجل واحدة. ودائما الناس الذين يصابون بإعاقات لابد أن يفتح عليه في جانب آخر، ففتح عليه في العلم، لكن عنده مشكلة أنه ظل في باب العقيدة، وإلا فهو يذكر نفائس في تفسيره. اللي يفقه أو يعرف كيف يتعامل مع تفسير الزمخشري سيستفيد منها الكثير.
فهذه أنا أذكرها بس حتى ما يجي واحد بعد الدورة يقول والله الدكتور يقول اشتروا تفسير الزمخشري. أنا ما قلت اشتروه ولا اقتنوه، لكن كتاب موجود وأنا نقلت من هذا النقل. طيب، أنا كذا أكون اكتفيت بهذه النقولات من القرآن في فضل العلم. سأنتقل بكم الآن إلى السنة، وأيضا سنحاول أن نأخذ مجموعة من النصوص اللي جاءت في السنة وننقل عليها أيضا بعض كلام العلماء حول فضل العلم. أولا، طلب العلم يسهل طريق الجنة، وصاحبه تستغفر له المخلوقات وتكرمه الملائكة. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض، والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. والحديث رواه أبو داود وصححه الألباني. يقول الإمام الآجري في كتاب أخلاق العلماء، وهذا كتاب يجب على طلبة العلم المبتدئين وغير المبتدئين أن يحرصوا على قراءته دائما في طلب العلم، وأنا سأذكر هذا إن شاء الله لاحقا. احرص أن تقرأ كتب الآداب، ما يصلح طالب علم ما يمر على كتب الآداب. مهمة كتب الآداب لطالب العلم. تأخذ كتاب آداب العالم والمتعلم، تأخذ كتاب التبيان في آداب حملة القرآن، تأخذ كتاب الآداب الشرعية لابن مفلح، تأخذ كتاب، وهذا أنا أنصحكم به، وهو كتاب موجود ومفسوح ويباع في الأسواق ومعاصر، وهو كتاب ارتياض العلوم، ارتياض العلوم لمشاري الشثري. هذا كتاب جميل وينبغي على طالب العلم أن يحرص على قراءته. وأيضا كتاب للشيخ عبد العزيز السدحان قدم للشيخ عبد الله بن جبرين رحمه الله اسمه معالم في طريق طلب العلم. وعندنا كتاب الشيخ بكر أبو زيد حلية طالب العلم، وشرحها الشيخ بن عثيمين شرحا جميلا، واشتروا شرح الشيخ بن عثيمين واقرأوه. هذه بس كذا إلماحة سريعة لبعض كتب الآداب اللي يفترض أنه طالب العلم لازم يقرأ منها على الأقل كتابا واحد. يقول الإمام الآجري، شوف كيف يتكلم عن العلماء: وإن الله عز وجل وتقدست أسماؤه اختص من خلقه من أحب فهداهم للإيمان، ثم اختص من سائر المؤمنين من أحب فتفضل عليهم فعلمهم الكتاب والحكمة. الحكمة في القرآن تأتي بمعنى السنة. جاء في سورة الجمعة: هو الذي أرسل رسول، لا، في سورة الجمعة: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب. إيش معنى الحكمة؟ السنة. هذه ترى من المسائل المهمة، ترى أنا سأنبه على هذا إن شاء الله لاحقا. عندنا مشكلة إحنا أنه دائما نبغى نفهم القرآن بظاهر النص، ما كل شيء مكتوب في الظاهر وهذا معناه، في شيء مرتبط بالسياق، لازم تقرأ سياق الآية وتفهم معنى الكلمة. وهذا حيدخلنا إن شاء الله لاحقا في الفرق بين التفسير والتأويل والتدبر والاستنباط. يقول: ثم اختص من سائر المؤمنين من أحب فتفضل عليهم فعلمهم الكتاب والحكمة وفقههم في الدين وعلمهم التأويل وفضلهم على سائر المؤمنين. من هم هؤلاء؟ العلماء. وذلك في كل زمان وأوان، رفعهم بالعلم وزينهم بالحلم، بهم يعرف الحلال من الحرام والحق من الباطل والضار من النافع والحسن من القبيح. فضلهم عظيم وخطرهم جزيل، ورثة الأنبياء وقرة عين الأولياء. الحيتان في البحار لهم تستغفر، والملائكة بأجنحتها لهم تخضع، والعلماء في يوم القيامة بعد الأنبياء تشفع، مجالسهم تقيد الحكمة، وبأعمالهم ينزجر أهل الغفلة، هم أفضل من العباد وأعلى درجة هم أفضل من العباد وأعلى درجة من الزهاد، حياتهم غنيمة وموتهم مصيبة،
يذكرون الغافل ويعلمون الجاهل، لا يتوقع لهم بائقة ولا يخاف منهم غائلة، بحسن تأديبهم يتنازع المطيعون، وبجميل موعظتهم يرجع المقصرون، جميع الخلق إلى علمهم محتاج، إلى أن يقول: فهم سراج العباد ومنار البلاد وقوام الأمة وينابيع الحكمة، هم غيظ الشيطان، بهم تحيا قلوب أهل الحق وتموت قلوب أهل الزيغ، مثلهم في الأرض كمثل النجوم يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، وإذا انطمست النجوم تحير الناس، وإذا أسفر عنهم الظلام أبصروا، إلى آخر كلامه رحمه الله. هذا كل كلام يتكلم فيه الإمام الآجري عن أهمية العناية بأهل العلم وأهمية وجود أهل العلم. ولهذا نحن مما من الله علينا في هذه البلاد أن العلم له مكانة حاضرة، خاصة علماء الشريعة، هيئة للإفتاء، هيئة لكبار العلماء، إدارات دعوة في كل منطقة تعلم الناس وتنشر الخير. هذه كلها من النعم التي اختص الله بها هذه البلاد، وأسأل الله أن يديمها علينا. يقول القرطبي في قول النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، وهذا شرف للعلماء عظيم ومحل لهم في الدين خطير. طبعا عندما يقول السلف كلمة خطير ليس معنى خطير يعني غير قادرين على الاقتراب منه، لا، المقصود أنه له شأن يحتاج أن ينتبه إليه وأن لا يهمل. ثانيا، من فضائل العلم في السنة أن العلم ميراث الأنبياء عليهم السلام. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وهذه رواية ابن ماجه وصححها الألباني. وهنا بيان واضح أن العلماء الذين لهم الفضل هم الذين يعلمون علم النبي صلى الله عليه وسلم دون غيره. ولهذا قال: العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا إلا العلم، وعلم نبينا صلى الله عليه وسلم علم سنته، فمن تعر عن معرفتها لم يكن من ورثة الأنبياء. إذا أردت أن تكون من ورثة الأنبياء فاحرص على أن لا يغيب عنك أن تتعلم سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الفضيلة الثالثة من السنة أن الله تعالى أراد بطالب العلم خيرا. فعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني. يقول ابن حجر: وفي هذا الحديث اشتمال على 3 أحكام. أولها فضل التفقه في الدين، عندما نقول تفقه في الدين يعني طلب العلم. وثانيها أن المعطي في الحقيقة هو الله. وثالثها أن بعض هذه الأمة يبقى على الحق أبدا، يعني حتى يموت. ولهذا عندما يقول الله: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، يجب أن نجمع المعاني الثلاث في آن واحد. ابن القيم في مفتاح دار السعادة، وهذا كتاب آخر لابن القيم أنصحكم بقراءته، مفتاح دار السعادة، في بداية الكتاب تكلم ابن القيم عن 10 أوجه شبه بين النخلة والمؤمن. طبعا هذا الكلام ذكره عندما كان يشرح حديث النبي عليه الصلاة والسلام عندما سأل الصحابة وقال لهم: شجرة أشبهت المؤمن أخبروني ما هي؟ فما عرف الصحابة، فكل يذكر أسماء شجر وما أحد ذكر النخلة، فبين النبي عليه الصلاة والسلام أنها النخلة. فكان عبد الله بن عمر جالس بجوار والده، فقال: يا أبتي لقد وقع في نفسي أنها النخلة. فقال: لو أنك قلتها لكان أحب إلي من كذا وكذا، يعني كان يتمنى عمر أن ابنه قال ذلك. ونحن نعرف أن عبد الله بن عمر من علماء الصحابة، بل نعلم أكثر من ذلك، وهذه مسألة مهمة. عبد الله بن عمر كان من أكثر الصحابة اتباعا للأثر، لدرجة أن النبي عليه الصلاة والسلام بعد أن مات كان عبد الله بن عمر يخرج من المدينة إلى مكة
ويلتمس المواطن التي كان يمشي فيها النبي عليه الصلاة والسلام ويمشي فيها، حتى أنه كان يجلس تحت الشجرة التي كان يجلس تحتها النبي عليه الصلاة والسلام اتباع للأثر، وكان يأخذ من لحيته إذا زادت عن القبضة حتى تشابه لحية النبي عليه الصلاة والسلام. إذن ابن عمر ليس رجلا عاديا، هو رجل كان يتبع سنة النبي عليه الصلاة والسلام. يقول ابن القيم في مفتاح دار السعادة: فمن وفقه الله تعالى للفقه في الدين فقد وفق للخير كله. يدلنا على ذلك تنكير لفظة خير. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من يرد الله به خيرا. خيرا هنا جاءت نكرة، النكرة تدل على العموم، يعني أي نوع من أنواع الخير. قال هنا: فتنكير لفظة خير في الحديث ليعم الخير كله ويشمل القليل منه والكثير، وهذا كله من فضل الله وكرمه وعظيم إحسانه على من وفق للعلم. وعلى العكس من ذلك، من حرم العلم فقد حرم الخير بدلالة الحديث نفسه. عندنا في أصول الفقه، واللي درسوا في الجامعة يعرفون هذا الكلام، عندنا حاجة نسميها مفهوم المخالفة. مفهوم المخالفة، ماذا نعني بمفهوم المخالفة؟ مفهوم المخالفة هو ضد مفهوم الموافقة. عندما يقول النبي عليه الصلاة والسلام هنا: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. طيب، ومن لا يرد به خيرا لا يفقهه في الدين، فنسمي هذا مفهوم ايش؟ المخالفة. يقول ابن القيم: وعلى العكس من ذلك، من حرم العلم فقد حرم الخير بدلالة الحديث نفسه، ويدل الحديث على أن من لم يفقهه في دينه لم يرد به خيرا. طبعا ليس معنى هذا الآن عشان ما يجيني واحد بعد ما انتهي ويقول: كيف تقول أنه ما في خير، يعني اللي ما يتعلمون الدين ما فيهم خير. أنا ما أقول هذا الكلام، لكن نحن نقول أن الترغيب للشارع في تعلم علوم الشريعة كان أكثر من بقية العلوم. وعندما يوفق الإنسان أن يدخل الجامعة ويكون في تخصص شرعي، فلا تظن أنك دخلت في تخصص ليس له قيمة وليس له اعتبار أبدا. أنت دخلت في مكان نصوص الشارع تبين لك فضيلته، وفي كل خير. رابعا، من الفضائل في السنة أن العلم يعرف العبد بطريق النجاة ويخلصه من الشهوات والشبهات. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما. هذا الحديث رواه ابن ماجه وحسنه الألباني وأخرجه ابن أبي الدنيا أيضا. يقول ابن القيم في مفتاح دار السعادة معلقا على هذا الحديث: لما كانت الدنيا حقيرة عند الله لا تساوي لديه جناح بعوضة، كانت وما فيها في غاية البعد منه، وهذه حقيقة اللعنة. طبعا اللعن ما هو اللعن؟ الطرد والإبعاد من رحمة الله. قال: وهو سبحانه إنما خلقها مزرعة للآخرة ومعبرا إليها يتزود منها عباده إليه، فلم يكن يقرب منها إلا ما كان متضمنا لإقامة ذكره ومفضيا إلى محابه، وهو العلم الذي به يعرف الله ويعبد ويذكر يثنى عليه وبه يمجد، ولهذا خلقها وخلق أهلها. طبعا بعض الناس عندما يقرأ مثل هذا الحديث يظن الآن أن كل شيء في هذه الدنيا ملعون. ليس هذا هو المعنى. المراد هنا تنفير الناس من التعلق بالدنيا، لأن الأصل في الدنيا أنها مزرعة للآخرة، وكل ما فيها من أنواع الملذات ليس إلا متاع، والنعيم الحقيقي في الآخرة. طيب ماذا نفعل في الدنيا؟ استمتع بهذه الدنيا وعش في هذه الدنيا وأسعد نفسك بها، لأن الله قال في القرآن: ولا تنس نصيبك من الدنيا. لكن إيش قال بعدها؟ وأحسن كما أحسن الله إليك. ترى كثير من الناس حافظ هذه الجملة: ولا تنس نصيبك من الدنيا، وتارك الباقي. لا، أكمل الآية:
الله عندما ذكر قصة قارون وذكر الصالحين الذين نصحوا قارون قال: وابتغ فيما أتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن. يعني أحسن وين؟ في الدنيا كما أحسن الله إليك. ولهذا الله يحب أن يرى آثار نعمته على عبده. فالبس أحسن الملابس، واركب أحسن المراكب، ما في إشكال، وكل أحسن الطعام، ما في إشكال، واذهب وتنزه، ولكن احرص أن لا يكون هذا إلا متاع، إذا انقضى قادك إلى الآخرة. هذا هو المقصود عندما نذكر مثل هذه النصوص. الأمر الخامس من الفضائل أن طالب العلم عدل بشهادة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني النبي عليه الصلاة والسلام شهد لأهل العلم بأنهم عدول، إذن الله شهد لهم والنبي صلى الله عليه وسلم شهد لهم. عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. رواه البيهقي وصححه الألباني. أذان؟ طيب. يقول ابن القيم في مفتاح دار السعادة: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن العلم الذي جاء به يحمله عدول أمته من كل خلف حتى لا يضيع ويذهب. عندما نذكر نحن الخلف والسلف، ماذا نعني بالسلف وماذا نعني بالخلف؟ عندما نذكر المتقدمين والمتأخرين، ماذا نعني بالمتقدمين وماذا نعني بالمتأخرين؟ هذه مسألة فيها لبس عند طلبة العلم. أنا سأضع لكم فيها ضابط وضعه النبي صلى الله عليه وسلم وذكر شيخ الإسلام في مقدمة أصول التفسير. النبي عليه الصلاة والسلام قال: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، هؤلاء السلف، ما بعدهم الخلف. إذن عندما يقول الخلف هنا فهو يتكلم عن ما بعد التابعين، كل هؤلاء يسمون ايش؟ خلف. عندما نتكلم عن المتقدمين والمتأخرين الضابط في ذلك ضابط زماني. كيف ضابط زماني؟ احنا الآن في أي قرن؟ القرن ايش؟ القرن بالهجري 15. نحن في 15. طيب الآن هذا القرن 15 كم قرن مضى من الزمان حتى وصلنا لهذا القرن؟ 14 قرن، اقسم على 2. فكل ما كان قبل سنة 700 سنسميهم متقدمين، وما كان بعد سنة 700 سنسميهم ايش؟ متأخرين، وما كان في منزلة بين المنزلتين ننسبه لأقرب المنازل. يعني عندنا مثلا الإمام السيوطي مات سنة 911، هذا متقدم ولا متأخر؟ متأخر. الزركشي مات سنة 786، متقدم ولا متأخر؟ هو أقرب للمتقدمين، هو أقرب للمتقدمين الزركشي صاحب البرهان. الطبري مات سنة 311. طبعا طالب العلم لازم يحفظ تواريخ وفيات العلماء المشاهير، هذا مهم. ليش مهم هذا؟ لأنه يخدم طالب العلم بعدين في النقل. فلما تنقل من كتب العلماء ما تنقل لمتأخر وتترك متقدم، هذا خلل في النقل، تذهب إلى من سبق، وإلا أصبح النقل عندك بواسطة. إذن عندما يتكلم النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث عن الخلف فهو يتكلم عن من يأتي بعد عصر التابعين. الفضيلة السادسة أن طلب العلم خير ما يسعى إليه الإنسان وأفضل ما يمدح به. فعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربت حتى إني لأرى الري في أظفاري، ثم أعطيت فضلي عمر بن الخطاب. قالوا: فما أولته يا رسول الله؟ فقال عليه الصلاة والسلام: العلم. يقول ابن حجر رحمه الله: تأويل اللبن بالعلم من جهة اشتراك اللبن والعلم في كثرة المنافع وكونهما سببا للصلاح
فاللبن الغذاء البدني والعلم الغذاء المعنوي. النبي عليه الصلاة والسلام عندما أخبر في الحديث أنه رأى في المنام أنه أعطي لبنا وشرب منه حتى وجد الري تحت أظفاره، ثم ما تبقى من هذا اللبن دفعه لعمر بن الخطاب رضي الله عنه. ونحن نعرف أن عمر بن الخطاب هو الصحابي الذي نزل القرآن موافقا لرأيه في أكثر من موضع. هذا يدل على أن العلم الذي جمعه عمر بن الخطاب هو الذي أوصله لهذه المنزلة، بدليل أن النبي عليه الصلاة والسلام أول رؤياه ورؤيا الأنبياء حق أن هذه الفضل التي أعطيت لعمر من اللبن إنما هو العلم الذي كان لعمر. ولهذا ورد في بعض الأحاديث وحسنها بعض أهل العلم أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول: لو كان من نبي بعدي لكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه. إذن العلم منزلة ترفع شأن صاحبها ويكاد أن يقارب منزلة النبوة. ولهذا جاء في فضائل القرآن قول النبي عليه الصلاة والسلام: من حفظ القرآن فقد استدرج النبوة بين جنبيه. هذه كلها فضائل ينالها الإنسان كلما ترقى في سلم العلم. الفضيلة السابعة: تعليم العلم أو تعلم العلم وتعليمه سبيل لمضاعفة الأجر والثواب. فعن سهل بن معاذ عن ابن أنس عن أبيه رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من علم علما فله أجر من عمل به لا ينقص من أجر العامل شيء. الحديث حسنه الألباني في الترغيب والترهيب. يقول ابن القيم رحمه الله: وفي هذا الحديث أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المتسبب في الهدى بدعوته له مثل أجر من اهتدى به، والمتسبب في الضلالة بدعوته عليه مثل إثم من ضل به، لأن هذا بذل قدرته في هداية الناس وهذا بذل قدرته في ضلالهم، فنزل كل واحد منهما بمنزلة الفاعل التام. ولذلك يجب أن نتنبه خاصة في هذا الزمن على أن الإنسان لا يبتدع في دين الله ما ليس منه. أحيانا رسالة يكتبها شخص ما يريد أن يدعو الناس إلى عبادة معينة، هذه العبادة ليس عليها دليل لا من الكتاب ولا من السنة، فيكون ممن ينشر الضلالة وهو يريد أن ينشر الهدى. والله جل وعلا في القرآن يقول: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. العبادات الأصل فيها أنها توقيفية، بمعنى أن الأصل في العبادة المنع، فلا نعمل عبادة إلا بدليل. بينما المعاملات الأصل فيها الحل. ولهذا كثير من طلبة العلم يخلطون بين الأصل في العبادة والأصل في المعاملة. وطالب العلم لا تغيب عنه مثل هذه الأمور، لأنها ستوقع في إشكالات. نجد أحيانا تضافر رسائل على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في وقت معين. من الذي شرع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت بالذات، وأن نجتمع جميعا على أن نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما في أحد. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مشروعة في سائر الأوقات. أن تشرع لنا أن نصلي عليه الآن ولسنا في يوم جمعة مشروعة فيها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بأكثر من غيرها من الأيام، هذا قد يدخل في باب التشريع بما لم يأذن به الله. ولهذا مسائل العبادة يحرص الإنسان ألا يقول فيها شيئا إلا بدليل. الفضيلة الثامنة: أن العلم نعمة يغبط عليها صاحبه. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين،
رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. هذه رواية البخاري والحديث متفق عليه. الإمام النووي رحمه الله علق على الحسد الوارد في الحديث فقال: الحسد ينقسم إلى قسمين: حسد حقيقي وهو تمني زوال النعمة عن صاحبها، وهذا حرام بإجماع الأمة، وحسد مجازي وهو الغبطة، أن يتمنى مثل النعمة التي على غيره من غير زوالها عن صاحبها، فإن كانت من أمور الدنيا كانت مباحة، وإن كانت طاعة فهي مستحبة. والمراد لا غبطة محمودة إلا في خصلتين: رجل آتاه الله مالا ورجل آتاه الله علما. ولهذا طلبة العلم يغبط بعضهم بعضا عندما يرى أحدهم الآخر قد بز في العلم. لماذا؟ لأن هذا مما تكون فيه الغبطة. 9: العلم نفعه متعد بخلاف العبادة، فنفعها لا يتعدى عن صاحبها. فعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. والورع في هذا الزمن أصبح مفقودا. الورع في هذا الزمن أصبح مفقودا. وفي كتاب لواحد اسمه مشهور سليمان يتكلم عن الورع، أعيد قراءته مرة أخرى. نحن بحاجة أن نعيد بعض المفاهيم اللي كان السلف يعتنون بها إلى حياتنا، لأن حياتنا أصبحت حياة جافة بعيدة عن مثل هذه المعاني. يقول البغوي رحمه الله في تعليقه على هذا الحديث: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. والحديث صح الألباني في الترغيب والترهيب. يقول في هذا الحديث بيان أن فضل العلم على العباد من حيث إن نفع العلم يتعدى إلى الخلق كافة، وفي هذا إحياء للدين. إذن العلم أو النفع المتعدي أحب إلى الله من النفع الغير متعدي. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في أحاديث أخرى كان يذكر لنا فوارقا بين من يقوم على شؤون العباد وبين من يختلي بنفسه ليتعبد. فكان يقول عليه الصلاة والسلام: لأن أمضي مع أخي في حاجة فأقضيها له أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا، وفي رواية شهرين. لماذا؟ لأن الاعتكاف عبادة خاصة غير متعدية، أما القضاء حاجة أخيه فهذه عبادة نفعها متعد. ولهذا طالب العلم ينبغي أن يعلم أن طلبه للعلم هذا من النفع المتعدي إذا وفقه الله تعالى لتعليمه للناس. في بعض المسائل مثل مسألة النفع المتعدي والنفع الغير متعدي، ومثل مسألة الخشية، أنا تحدثت عنها في خطب الجمعة وهي موجودة على قناتي في اليوتيوب. أنا أغلب الخطب أنا أنزلها على القناة بعد تنقيحها، تجدون فيها كلام في إضافة لمثل هذه القضايا اللي أذكرها. أيضا من ضمن الفضائل الفضيلة العاشرة: طالب العلم العامل به والمعلم غيره لا ينقطع أجره وثوابه بعد موته. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أخرجه الترمذي وصححه الألباني. يقول الإمام النووي رحمه الله: وفي هذا الحديث التأكيد على أن عمل الميت ينقطع بموته، وينقطع تجدد الثواب له إلا في هذه الأشياء الثلاثة، لكونه كان سببا فيها، فالولد من كسبه، كذلك العلم الذي خلفه من تعليم أو تصنيف، وكذلك الصدقة الجارية. إذن العلم أيضا من فضائله أن ثوابه يستمر حتى بعد موت الإنسان. ولهذا ينبغي أن يحرص الإنسان وهو يعلم الآخرين أن يستصحب نية الاستدامة في العمل، حتى ينتفع الإنسان بعمله هذا في حياته وبعد مماته. 11 من الفضائل في السنة أن طلب العلم يجعل صاحبه ممن يؤويه الله تعالى لأنه لم يعرض عنه. فعن أبي واقد الليثي رضي الله تعالى عنه
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل 3 نفر، فأقبل 2 إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب 1. قال: فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر فجلس خلفهم، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن النفر 3؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا الله منه، وأما الثالث فأعرض الله عنه. والحديث أخرجه البخاري. يقول ابن القيم رحمه الله: وفي هذا الحديث لو لم يكن لطالب العلم إلا أن الله يؤويه إليه ولا يعرض عنه لكفى به فضلا. يكفي أن طالب العلم الله يؤويه إليه. والإنسان في هذه الحياة بحاجة إلى ركن شديد، ولن تجد ركنا شديدا تستند إليه أعظم من الله جل وعلا. فإذا أردت أن يؤويك الله فاحرص على أن تكون من أهل العلم. 12 تقديم صاحب العلم على صاحب العبادة. فعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان، أحدهما عابد والآخر عالم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. ثم قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. أخرجه الترمذي وصححه الألباني. يقول ابن عباس، واسمع لكلام ابن عباس إن كلام نفيس، وابن عباس رضي الله عنه ورحمه حبر هذه الأمة وترجمان القرآن، شهد بذلك له النبي عليه الصلاة والسلام. يقول ابن عباس: علماء هذه الأمة رجلان، فرجل أعطاه الله علما فبذله للناس ولم يأخذ عليه صفدا ولم يشتري به ثمنا، أولئك يصلي عليهم طير السماء وحيتان البحر ودواب الأرض والكرام الكاتبون. ورجل آتاه الله علما فظن به عن عباده وأخذ به صفدا واشترى به ثمنا، فذلك يأتي يوم القيامة يلجم بلجام من نار. هذا يعني أن الإنسان كلما تعلم ينبغي له أن يحرص على أداة أن يؤدي زكاة علمه، وهذا سيأتينا إن شاء الله في الحديث عما يتعلق بمنهجية الطلب. 13 أن الله تعالى يميز أهل العلم عن غيرهم يوم القيامة إكراما لهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن معاذ بن جبل. معاذ بن جبل هذا الصحابي الجليل هو أعلم الناس بالحلال والحرام، ومعاذ بن جبل رضي الله عنه يقول عنه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: يتقدم العلماء يوم القيامة برتوة. والرتوة هي المسافة التي تحدث عندما ترمى حصاه. طيب لماذا معاذ يتقدم العلماء بهذه الرتوة؟ والحديث أخرجه الطبراني وصحح الألباني. السبب في ذلك أن معاذ رضي الله عنه قد جمع من علم النبي صلى الله عليه وسلم ما بلغه هذه المنزلة، ولهذا معاذ رضي الله عنه من كثرة انشغاله بالعلم عزف عن هذه الدنيا، حتى أنه كان يبحث عن الأمور التي تجلب له الثواب وهو في عباداته. فكان يقول في دعائه: اللهم إني أسألك حمى لا تقعدني عن صلاة ولا عن جهاد. طيب لماذا يسأل الحمى؟ لأن معاذ يحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن الحمى أنها تحط الخطايا، فأصابته الحمى، فكان الذي يجلس عن جواره ويضع يده على فخذه يجد أثر الحمى عليه، وبقي على هذه الحال حتى مات. معاذ رضي الله عنه يوم حضرته الوفاة، حتى نعرف ليش النبي صلى الله عليه وسلم يقول عن مثل معاذ مثل هذا الكلام، لما حضرته الوفاة قال لولده: يا بني هل أصبحنا؟ فقال: لا، فسكت معاذ. فلما مضى نصف الليل قال: يا بني هل أصبحنا؟ فقال: لا. فلما طلع الفجر قال: يا بني هل أصبحنا؟ قال: نعم.
قال اللهم إني أعوذ بك من صباح إلى النار. ثم قال معاذ اللهم إنك تعلم أني ما أحببت الدنيا ولا البقاء فيها، لا لكري الأنهار ولا لغرس الأشجار، ولكن لطول ظمأ الهواجر، يعني صيام، وقيام ليل الشتاء، قيام ليل، ومجالسة إخوة ينتقون أطايب الكلام كما ينتقى أطايب الثمر، يعني مجالس العلم. ثم قال رضي الله عنه اللهم إنك تعلم أني كنت أخافك وأنا الآن أرجوك. والنبي عليه الصلاة والسلام عندما دخل على شاب يحتضر قال كيف أجدك؟ فقال أجدني أرجو الله وأخاف ذنوبي. فقال عليه الصلاة والسلام ما اجتمعت في مؤمن في مثل هذه الساعة إلا أعطاه الله ما كان يرجو وأمنه مما يخاف. الرابع عشر من فضائل العلم في السنة أنه عليه الصلاة والسلام كان يسأل ربه العلم النافع في دعائه، لأن الله يصلح به أمر الدنيا والآخرة. ولهذا تقول أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا أصبح اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والحديث أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني. وكان يقول عليه الصلاة والسلام عندما يشرب ماء زمزم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يتأول حديث ماء زمزم لما شرب له. بل نقل عن بعض السلف رحمهم الله أنه كان يشرب ماء زمزم بنية أن يفتح الله عليه في طلب العلم، ففتح الله عليه علما كثيرا حتى أثقله وأعياه العمل، فكان يقول بعد ذلك يا ليتني شربته للعمل، يعني يتمنى أنه كان يشرب ماء زمزم بنية أن يوفقه الله للعمل بما علم. هذه جملة الفضائل التي وقفت عليها على عجالة مما ورد في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأسأل الله تعالى أن ينفعني وإياكم بها. أما بالنسبة للقسم الثاني الذي أريد أن أتحدث عنه في هذه الدقائق المتبقية معنا، فهي عن همة السلف رحمهم الله في طلب العلم. لن نطيل فيها كثيرا، أنا سأقرأ لكم بعض مواقف السلف في همتهم في الطلب، وسأترك لكم المقارنة بين ما كان يفعله هؤلاء وما نفعله نحن، ولا يذهب تفكير الإنسان إلى أن هذا من قصة الخيال. هذا واقع كان موجود عند السابقين، وممكن أن يوجد مثله في هذا الزمن، ولكن عندما تصبح هناك همة مثل همة أولئك القوم. أبو أحمد نصر ابن أحمد العياضي الفقيه السمرقندي كان يقول لا ينال هذا العلم إلا من عطل دكانه وخرب بستانه. ما معنى هذا الكلام؟ يعني هو يقول لا يمكن أن يبلغ الإنسان العلم إذا كان مشغول بالتجارة. هو يرى أن يعطل دكانه وأن يخرب بستانه. أنا أقول لا نحتاج أن تعطل دكانك ولا أن تخرب بستانك ولا أن تترك تجارتك، ولكن احرص على أن تجعل لهذا العلم وقتا ثابتا. إحنا مشكلتنا دائما أننا لا نخصص أوقات ثابتة، ولهذا ترى أحدنا يأخذ كتابا وتمضي عليه سنة كاملة وإلى الآن ما استطاع أن يقرأ من هذا الكتاب إلا 10 صفحات. لماذا؟ ما خصص له وقت. نحن بحاجة أن يكون عندنا مثل هذا الوعي اللي كان عند السلف. يقول ابن القاسم أفضى بمالك بن أنس رحمه الله طلب العلم. مالك بن أنس الإمام المعروف من شدة حرصه على طلب العلم أنه في يوم من الأيام انتقض عليه سقف البيت، فما عند وقت يصلح سقف البيت فباع الخشب. هو ما هو فاضي حتى يصلح سقف البيت، فقام باع الخشب. لماذا؟ لأنه مشغول بالطلب. ولذلك الإمام مالك رحمه الله، وهذه من الأشياء التي تذكر عن مالك بن أنس، كتب الموطأ، أول كتاب جمع في السنة. فجاء رجل في زمان الإمام مالك وقال بأنه جمع كتابا ووضع فيه من الأحاديث أكثر مما جمع مالك في الموطأ. فماذا قال الإمام مالك؟ قال ما كان لله كان أبقى. الذي بقي معنا حتى الآن موطأ مالك، وهذا الكتاب الذي يتكلم عنه هذا الرجل ما عرفنا هذا الرجل من هو، ولا عرفنا هذا الكتاب ما اسمه.
ولذلك الإمام مالك إمام دار الهجرة كان له شأن في حفظ سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول يحيى بن سعيد القطان حينما ذكروا أمامه طلب الحديث، وأغلب ما يذكر عن العلماء في الحرص على الطلب كان في الحديث، لأنهم كانوا يجمعون سنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال: كنت أخرج من البيت قبل الغداة فلا أرجع إلى العتمة، يعني كان يذهب إلى علماء الحديث من قبل الغداة ولا يرجع إلا بعد العشاء من أجل أن يطلب الحديث. وأحيانا عندما ننظر في بعض طلبة العلم في هذا الزمن تجد أحدهم لا يستطيع أن يواظب حتى على دورة 4 ساعات، ونحن نقرأ عند هؤلاء أنهم كانوا يمضون اليوم كامل وهو يطلب العلم. قال ابن شهاب أيضا: مكثت 45 سنة 45 سنة أختلف بين الشام والحجاز. ترى ما كان في سيارات ولا طائرات ولا قطارات، ترى يختلف من الشام إلى الحجاز، يعني يأتي من دمشق إلى مكة إلى المدينة. يقول: فما وجدت حديثا أستبعد مكانه، ما دام في علم سوف أذهب وأحصل عليه سوف أذهب وأحصل عليه. هذه همة. وكم سنة؟ 45 سنة. ترى عنده أسرة وعنده أولاد وعنده عائلة، ولكن هنا همة كانت تحرص على مثل هذا الطلب. وقال عبيد بن يعيش رحمه الله: أقمت 30 سنة ما أكلت بيدي في الليل. كان في الليل ما يأكل بيده. طيب ليش ما يأكل بيده؟ قال: كانت أختي تلقمني وأنا أكتب الحديث. هو يشوف أنه إذا جلس يأكل بيده أن يضيع عليه الوقت، وهو يريد أن يكتب الحديث، فيجعل أخته تقوم بتلقيمه. وقال محمد بن حبيب رحمه الله: كنا نحضر مجلس أبي إسحاق ابن إبراهيم ابن علي لطلب الحديث. هذا الرجل اللي هو أبو إسحاق ابن إبراهيم كان محدثا، وكان محمد بن حبيب يحضر مجلسه. يقول: فكان يجلس على سطح، يعني مكان مرتفع، ويمتلئ الشارع بالناس الذين يحضرون للسماع، ويبلغ المستمعون عن هذا العالم، يعني العالم جالس على مكان مرتفع ويتكلم، والناس الذين يسمعون منه يبلغون لمن خلفهم من كثرة الحاضرين من أجل السماع. يقول محمد بن حبيب: فأحصينا مواقع الناس اللي كانوا يجلسون فيها فوجدناها تزيد على 30,000 يحضرون من الفجر ومن قبل الفجر من أجل أن يستمعوا الحديث. نحن عندنا مشكلة حتى في القيام لصلاة الفجر، ما هو من أجل الحضور لاستماع الحديث، القيام لصلاة الفجر. نحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من حافظ على تكبيرة الإحرام 40 يوما كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. ويأتي الإنسان حتى طالب العلم في قاموسه يبحث عن 40 يوم ما فاتته تكبيرة الإحرام فلا يجد. هذا إشكال. أيضا أبو جعفر ابن نفيل يقول: قدم علينا الإمام أحمد ومعه يحيى بن معين، والإمام أحمد ويحيى بن معين تعاصرا وكلاهما محدثان. فسألني يحيى، يعني يحيى ابن معين سأل أبو جعفر ابن نفيل وهو يعانقني، يعني يحيى بن معين ما عنده وقت ينتظر حتى يخلص السلام، هو باقي يسلم على الشيخ. فقال: يا أبا جعفر، قرأت على معقل ابن عبيد الله عن عطاء أن أدنى وقت الحائض يوم؟ يعني هو يسأله، يقول: أنت قرأت على معقل ابن عبيد أن أدنى وقت للحائض يوم؟ فقال الإمام أحمد: لو جلست، يعني يا يحيى اصبر اجلس. قال: أكره أن يموت أو يفارق الدنيا قبل أن أسمع. هو يخشى أن الشيخ يموت قبل أن يسمع منها الإجابة على هذه المسألة، حرص على الطلب. قال محمد بن قدامة: سمعت شجاعا يقول: سمعت أبا يوسف يقول. أبو يوسف هذا تلميذ أبو حنيفة، يقول: مات ابن لي فلم أحضر تجهيزه ولا دفنه، وتركته على جيراني وأقربائي مخافة أن يفوتني من أبي حنيفة شيء لا تذهب حسرته عني. يعني هو يرى أنه لو فاته علم من أبي حنيفة لن تذهب عنه حسرته، أما أنه قد مات ولده فإن هذا الأمر قد تزول عنه فيه الحسرة، من حرص أبي يوسف رحمه الله على الطلب. الطبري رحمه الله صاحب التفسير يقول: لما دخلت مصر لم يبق أحد من أهل العلم إلا لقيته وامتحنني. طبعا سابقا كان طالب العلم لما يذهب إلى بلدة يجتمع عليه طلاب العلم في تلك البلدة ويمتحنوه، يسألونه، يريدون أن يعرفوا هو فعلا طالب علم وما يسمع عنه صحيح أو غير صحيح. قال: وامتحنني أهل العلم في ذلك
فجاءني يوما رجل فسألني في شيء من العروض، يعني من ضمن الناس اللي جاءوا للطبري جاء رجل يسأل عن علم العروض، والعروض علم من علوم اللغة. يقول: ولم أكن نشطا لتعلم علم العروض، يعني باقي ما تعلمت علم العروض أصلا ولا أعرفه. فقلت له: خلني ليلة، يعني اتركني ليلة. يقول: فطلبت من أحد إخواني كتابا في العروض للخليل بن أحمد. يقول: فما أصبح الصباح إلا وقد حفظت علم العروض. يقول: بت ليلتي وأنا غير عروضي، وأصبحت وأنا رجل عروضي، في ليلة واحدة. طبعا الطبري أصلا له مناقب كثيرة، من مناقبه أنه يوم من الأيام جمع طلاب العلم فقال لهم: لقد عزمت على أن أكتب التاريخ في 30,000 صفحة. فقالوا: يا إمام، دون هذا خرط القتاد، من سيكتب 30,000 صفحة؟ فكتب التاريخ رحمه الله في 3,000 صفحة، وقال: خارت عندنا الهمم. ولذلك عندنا تاريخ الأمم والملوك للإمام الطبري موجود، وتفسير الطبري جامع البيان في تأويل آية القرآن موجود، وهو يعتبر من أمهات كتب التفسير التي يرجع إليها كل مفسر. يقول شعبة بن الحجاج رحمه الله: إذا رأيت المحبرة في بيت إنسان فارحمه، وإن كان في كمك شيء فأطعمه. يعني طلاب العلم سابقا ما كان عندهم أقلام مثل ما عندنا الآن، كان عنده ريشة ورقعة ومحبرة، فحتى يكتب يحتاج أن يوقد السراج، ويحتاج أن يأتي بالمحبرة، وقد يكون هذا الحبر الذي في المحبرة قد جف فيحتاج أن يسيله، ثم يأتي بالريشة ثم يكتب بعد ذلك. ولهذا يقول شعبة بن الحجاج: إذا رأيت المحبرة في بيت هذا فإن كان معك طعام فأطعمه، هو أصلا ما هو فاضي حتى يشتري له طعام. وأحد السلف كان يقول: خرجت من بلاد الشام، من دمشق إلى مصر، ومن مصر إلى الحجاز، ومن الحجاز إلى العراق، ومن العراق إلى الحجاز مرة أخرى. يقول: 7 سنين، كل هذا على قدمي. طيب لماذا خرج؟ قال: يطلب الحديث. وقال سعيد بن المسيب رحمه الله: إن كنت لأغيب الأيام والليالي في طلب الحديث الواحد، يغيب عن أهله أيام وليالي من أجل أن يطلب حديثا واحدا عند صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أو عند أحد التابعين. ويقول الإمام أحمد رحمه الله: كنت ربما أردت البكور، يعني يبغى يخرج إلى درس الحديث مبكرا، فتأخذ أمي ثيابي وتقول حتى يؤذن الفجر، يعني ما تخرج قبل الفجر. الحين تحاول الأم أن تخرج ولدها لصلاة الفجر وما يخرج، هذا يبغى يخرج قبل الفجر. يقول: أجلس، وكنت ربما بكرت إلى مجلس أبي بكر بن عياش وغيره قبيل الفجر من أجل أن يجمع الحديث. ولهذا الإمام أحمد رحمه الله جمع لنا المسند، والمسند حقق عن طريق الشيخ عبد المحسن التركي وآخرون في 50 نسخة أو في 52 مجلد. هذا المسند فيه 1000 حديث، يعني 1,000,000 حديث. من جمعها؟ جمعها الإمام أحمد رحمه الله. لماذا؟ لأن الإمام أحمد منذ أن كان صغيرا وهو يطلب الحديث حتى بلغ عمر 70 سنة واحدودب ظهره، ودخلوا عليه ولا زال يأخذ المحبرة والريشة والرقعة ويكتب في الحديث وينقح. فقالوا: إلى متى يا إمام؟ قال: من المحبرة إلى المقبرة. وكان قال محمد بن يونس رحمه الله: كتبت بالبصرة عن 1186 رجلا، يعني كتب بنفسه عن 1186 رجلا نقل عنهم الأحاديث. وقال عكرمة رحمه الله: كان ابن عباس كان ابن عباس يجعل في رجلي الكبل، يعني القيد، يعني ابن عباس كان يقيد عكرمة ويعلمني القرآن والسنة. لن نقيد أحدا، لا نعلم القرآن ولا نعلمها السنة، لكن نريد أن نحرص على أن نتعلم القرآن والسنة. أبو داود الطيالسي رحمه الله يقول: أدركت 1000 شيخ كتبت عنهم العلم. 1000 شيخ كتب عنهم العلم. لماذا؟ ما في أوقات تضيع في غير الحرص على الطلب. أبو العالي رحمه الله كان يقول: كنا نسمع الرواية عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبصرة، فلم نرضى حتى ركبنا الإبل وذهبنا لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة. أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام انتقلوا إلى العراق في خلافة علي بن أبي طالب رضي الله عنه، بل ذكر عند بعض المؤرخين أن في الكوفة 1000 صحابي مدفون في الكوفة، يعني الصحابة موجودين في الكوفة والبصرة. ومع ذلك يقول أبو العالية: فما رضينا أن نسمع منهم فحسب، بل أتينا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذين في المدينة حتى نسمع منهم أيضا.
حرص على الطلب وهمة عجيبة. قال حماد بن أسامة رحمه الله: كتبت بيدي هذه 100,000 حديث. 100,000 حديث كتبها بيده. احنا ما نبغى واحد يكتب 100,000 حديث، نبغى واحد يحفظ 40 نووية، نبغى واحد يحفظ صحيح كلمة طيب، نبغى واحد يحفظ بلوغ المرام. هذه مطلب عمدة الأحكام. لماذا؟ لأن هذه تعتبر أمهات النصوص اللي ينبغي أن تكون حاضرة عند طالب العلم. احفظ القرآن على الأقل. يعني ما يصلح طالب علم لا يحفظ قرآن ولا يحفظ سنة ويريد أن يتكلم بالأحكام. كيف تتكلم بالأحكام؟ قال سفيان بن عيينة رحمه الله: كان الشاب إذا وقع في الحديث احتسبه أهله. يعني إذا واحد بدأ يطلب علم الحديث أهله يحتسبون عند الله. يقول الخطيب البغدادي وهو يشرح هذه الكلمة: يعني أنه كان يجتهد في العبادة، يعني في طلب الحديث، اجتهادا يقطعه عن أهله فيحتسبونه عند الله سبحانه. إذا قالوا فلان مشغول بالحديث نحتسبه عند الله، ينتظرون الأجر والعوض في هذا الابن من الله تعالى لأنه مشغول بالحديث. قال يحيى بن سعيد القطان رحمه الله حين ذكروا طلب الحديث يقول: كنت أخرج من البيت قبل الغداء فلا أرجع إلى العتمة، وهذه تقدمت معنا قبل قليل. وقال عبد الرحمن بن أبي حاتم رحمه الله يقول: كنا بمصر 7 أشهر. اسمعوا هذه طريفة. يقول: لم نشرب فيها مرقا، 7 أشهر ما شربوا مرقا من شدة الفقر. يقول: كل نهارنا مقسم لمجالس الشيوخ، بعد الفجر في مجلس، وبعد الظهر في مجلس، وبعد العصر في مجلس، ما في وقت يصنعون لهم طعام. قال: وبالليل النسخ والمقابلة، كل واحد يجلس مع الآخر يقابل معه ما كتب. احنا نحضر مجالس العلم لكن ما نكتب ولا نقابل، ونظن ان جالسين نحفظ مثل الإمام البخاري يضع يده، احنا ما نحفظ شيء حقيقة. قال: فأتينا يوما أنا ورفيق لي شيخا، فقالوا الشيخ مريض وما يقدر أن يدرس، فرأينا في طريقنا سمكة أعجبتنا فاشتريناها. فلما رجعنا إلى البيت حضر وقت مجلس آخر، يعني جاء موعد درس شيخ آخر، فلم نتمكن من طهي هذه السمكة ومضينا إلى المجلس الآخر، فلم نزل حتى أتى على هذه السمكة 3 أيام ما أكلوها وكادت أن تتعفن. قال: فأكلناها نيئة لم يكن لنا فراغ أن نقوم ونشويها. حرص على الطلب. حنا الحمد لله نأكل في الصباح ونأكل في المساء ونأكل في الليل ونأكل في النهار، لكن نريد أن يكون مقابل هذا الأكل أن تكون هناك همة طلب. وكان العلامة النحوي محمد بن أحمد أبو بكر الخياط البغدادي يدرس العلم في جميع أوقاته، كل الأوقات عنده فيها دروس. هذا ذكرنا بالشيخ بن باز رحمه الله. حتى في الطريق، يعني حتى هو رايح في الطريق في واحد ماشي معه ويقرأ عليه كتاب عنده درس. قال: وربما سقط في حفرة أو اصطدم بدابة وهو لا يدري. لماذا؟ هو ماشي لكنه مشغول بماذا؟ بتدريس متن معين أو شرح متن معين أو تدريس كتاب معين. قال ابن عقيل رحمه الله: أنا أقصر بغاية جهدي أوقات أكلي، أقصر بغاية جهدي أوقات أكلي، يعني يقول أنا أجتهد في أن أجعل أوقات الأكل قليلة، حتى أنني أختار سف الكعك وتحسيه بالماء على أكل الخبز لأجل ما بينهما من تفاوت في المضغ، حتى يتوفر لي وقت للمطالعة. يعني هو يشوف أنه إذا جلس يأكل أنه هذا الوقت يضيع في الأكل، فيبحث عن الأكل الذي لا يأخذ وقتا طويلا في المضغ حتى يتوفر معه وقت إضافي من أجل المطالعة. وكان داود الطائي رحمه الله يقول: إنني أشرب الفتيت ولا آكل الخبز، فقيل له في ذلك لماذا؟ فقال: بين مضغ الخبز وشرب الفتيت قراءة 50 آية. يعني يقول أنا حسبت أنني عندما آكل خبزا مفتوتا أشربه بالماء وآكل خبز غير مفتوت، فإن الفرق في أكل هذا وأكل هذا ما يساوي قراءة 50 آية. فحاول أن يترك أكل الخبز ويتناول هذا الفتيت الذي يراه. هذه فقط جملة بسيطة من حال السلف وهمتهم في الطلب. نحن نذكرها الآن ليس من باب التكثر، ولكن نذكرها من باب أن نتأسى ونقتدي ولو بشيء يسير. نعم، لسنا نحن بهمة أولئك القوم، ولسنا نحن في زمان أولئك القوم، وعندنا من المغريات ومن المشغلات كما يقول البعض ما لو كان في زمانهم لربما كانوا قريب من مثل هذا الحال الذي نحن عليه، ولكن هم يختلفون عنا في أمرين. الأمر الأول أنهم أقرب عهدا للنبوة،
ولذلك كانت صلتهم بالقرآن والسنة أكبر من صلتنا نحن بالقرآن والسنة. والأمر الثاني كانت لهم همم عالية، ولهذا خذوها قاعدة، ترى ما في طالب علم نبغ وبز لأن المشايخ هم الذين جعلوه يصبح نابغة. طالب العلم 80% مما تلقاه من علم من جهده الذاتي. المشايخ هؤلاء والعلماء هؤلاء ليسوا إلا مفاتيح للعلم. إذا أردت أن يكون لك حظ ونصيب ومكان بين هؤلاء يجب أن تخصص لنفسك الأوقات اللي تحفظ فيها وتقرأ فيها. وسأبين إن شاء الله في مجالس يوم الأربعاء كيف يكون منهج طالب العلم في طلب العلم وكيف يتدرج فيه حتى يبلغ الغاية التي يريد أن يصل إليها. أسأل الله جل وعلا أن يغفر لي ولكم، وأن يتقبل مني ومنكم، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وألتقيكم إن شاء الله يوم الأربعاء. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.